اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه ألف صلاة وسلام. السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية إن شاء الله. اليوم حبيباتي جبت لكم وصفة رائعة غادي تهنيكم من التخمام. هاد الوصفة غادي تنفعكم. دخلت على l'école كما راكم عارفين، دخلت على l'école قربت، ما بقى لها والو والمصروف راه غالي. جيت نقص عليكم اليوم باش ما تبقاوش تخمموا في ال goûter تاع ولادكم. اليوم جبتكم بهاد الوصفة تاع الكيك، بنينة بزاف وسهلة. والحاجة المليحة في هاد الكيكة البنات أنه هي وصفة صحية 100% لوليداتكم. كما راكم تشوفوا لهنايا راني موجدة أنايا المقادير والمكونات اللي راح نستعملهم للوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. أنا راح نعطيكم المقادير ونحضر في نفس الوقت. عندي 3 بيض، عندي 4 مغارف تاع sucre glace، عندي كاس إلا ربع درت نص، زبدة ذوبتها وكملت النص الثاني بالزيت، عندي كاس إلا ربع تاع الحليب، عندي رشة تاع الملح، عندي لهنايا مكونات جافة ولا فواكه جافة البنات اللي هي التمر، وعندي الزبيب. كما تعرفوا التمر والزبيب مفيد بزاف لوليداتكم. donc انا هاد الكيكه درتها لكم خصيصا اللي غادي تنفعكم لل goûter تاعكم. كما تعرفوا هذاك ال goûter اللي رانا نشروه برا البنات ما راناش عارفين كاع كي راه مخدوم، رانا نوكلوا ولادنا فيه مواد حافظه. donc حاولوا ديروا وصفات كيما هكا، ديروا plat وكل يوم تعطيهم tranche الصباح وتعطوهم حشيه، وانتوما تكونوا نقصتوا شوية تاع المصروف وتكونوا درتوا حاجة اللي تفيد وليداتكم. لهنا حبيباتي زدت درت 2 مغارف معمرين مليح تاع كاوكاو اللي يكون عندكم حبيباتي، كاوكاو اللوز اللي عندكم اللي تقدي عليه. لهنا درت لكم حاجة خفيفة اللي هي الكاوكاو. درت لهنايا الكاوكاو تاعي حمصته وطحنته وراني نزيد عليهم دروك في الفرينة البنات. عندي كاس ونص تاع الفرينة، نحطوا هذاك الزبيب ونحطوا هذاك التمر اللي كنت قطعته. عندي 2 paquets تاع la levure وعندي مغرف تاع chocolat à tartiner، اختيارية حبيباتي. بغيتو ما ديروا ال chocolat à tartiner تقدروا تعوضوها بالكاكاو ديروها. هادو هما المكونات اللي انايا درتهم وان شاء الله غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. لهنايا خلطت هادوك المكونات مع بعضهم البعض وها هي وينه حبيباتي. لهنايا راني خلطت كلش، راهم جانسوا المكونات تاعي. انا كنت موجده البلاطو تاعي، درت عليه papier cuisson هكا باش الكيك تاعي ما يلصقليش، ونحطوا الخليط تاعنا. الفرن تاعي كنت شعلته من قبل على 180 درجه، كل وحده والنوعيه تاع الفرن تاعها. بغيتو تشعلوا عليه من الفوق ومن التحت، بغيتو تشعلوا من التحت ومن تشوفوه طابلكم اشعلوا عليه من الفوق باش ياخذ معكم هذاك اللون الذهبي. لهنا يا حبيباتي، انايا غادي نحط الخليط تاعي كامل وغادي ندير الكيكه تاعي باش تطيب. بالنسبة للمدة تاع الطياب تاعها البنات نتوما والفرن تاعكم، ما نقدرش نعطيكم بالضبط شحال تدي معاكم. انا حبيباتي لهنايا دات معايا تقريبا 15 حتى 20 دقيقة على النار 180 درجه، وانتوما والنوعيه تاع الفرن اللي تكون عندكم. لهنايا البنات حاولوا انكم ما ديرولهاش النار قوية باش هذوك المكونات ولا الفواكه الجافه اللي درناهم ما يهودولكمش وما ينحرقولكمش، parce que الا لصقوا لكم من تحت غادي يعطوكم واحد البنه ماشي شابه وغادي تجيكم بنتهم جاية رايحة للمروريه. حبيباتي لهنا كما شفتوا راني حطيت الخليط تاعي، غادي نسيي نخبط هذاك ال plat هكا باش يهود لي كاع هذوك الفقاعات اللي فيه ونديروها طيب. وهنايا بعد ما طابت لي راني قلعتها وقلعت هذاك ال papier cuisson، راكم تشوفوا فيها راهي امامكم حبيباتي. كانت عندي chocolat à tartiner ذوبتها، زدت معاها كمية قليله تاع crème fraîche وراني ندير فيها هكا من الفوق. التزيين يبقى لكم اختياري، كما تعرفوا وليداتكم يبغوا الشوكولا وكاع الاطفال يبغوا الشوكولا، donc انا حاولت ندير لكم الحاجة اللي يبغوها الدراري وحاجه اللي تكون بنينه ومفيدة ليهم هكا باش كما قلت لكم ما تضيعوش المصروف بزاف وباش ولادكم ياكلوا حاجة صحية. وها هي وين البنات الكيكه تاعنا بعد ما وجدت، فيها التمر، فيها الكاوكاو، فيها الزبيب، الحاجة اللي يستفادوا منها. نتمنى انها تعجبكم وما تنساونيش حبيباتي ب les abonnés وما تنسونيش بال j'aime وتخلوا لي les commentaires تاعكم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه واحدة اخرى. والبنات الا ما شاركتوش الوصفات تاعي مع اصدقاء تاعكم، ما بارطاجيتوش فيديوهاتي، نتمنى انكم تبارطاجوهم باش حتى هما يتواصلوا بالجديد تاعنا وبالوصفات تاعنا. تهلاو لي في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في وصفه واحدة اخرى وفي فيديو واحد اخر. كما قلت لكم ما تنسونيش ديروا like. الى اللقاء.